يا بني ادم مالك؟ الوليه دي اتجننت بتلعبني قوي. وبعدين لو الغول اللي اسمه سيد ده عرف هنروح في داهيه. انت زعلان ان الوليه بتلعبك؟ طب احمد ربنا ان هو اللي مش بيلعبك. هو مين ده هذا اللي لعبني؟ طب ده انا كنت خليته لك هي مش هو. انت مش الوليه بالبولة بتعكسك؟ قوي. طيب انا بقى الزفت ده هو اللي بيعكسني. انت بتقول ايه؟ زي ما انت سمعت. نعم نعم نعم. مش هنام. قول اه. انا ممكن اقتلهولك لو عايز. لا انا اللي هقتله بس مش دلوقت. طب واخرتها ايه؟ انت صغير على البهدله، ممكن تترمي في السجن ولا في الاحداث. سيبني انا اقوم بالمهمه دي. بص الوليه بتحبني بتموت فيا، سيبني بقى تكتك واقضيلك عليه واقطع لك عيشه ورجله من هنا. لو ما عملتش كده مبقاش انا رينجو. شوفني. مش مهم. ها يا شباب. اه ايه بقالكم كتير؟ لسه جايين. امال مالكم فاستكين كده؟ عادي يا عم الموف. يلا يا اخويا يلا. انت هو قومه. هي العضلات بتبقى قفشه في الاول بس بعد كده خلاص. مفهوش ولا عضله. يعني انا اللي فاهم انت بتحب فيها هي ايه؟ الحب مش مرتبط بصفه، ده كيمياء روح وحاجات تانية. يعني ممكن يبقى واد مقرف بس بتحبه وتموت فيه. على فكره على فكره إيه؟ دي تاني مره ترميها لي في وشي كده. انا اسف. شوفني. مش مهم. دي ساره صح؟ اه. طبعا ما ردش عليها من بعت له رساله. طيب اقرا كده مكتوب في الرساله دي. يا سلام. ولما يلف لقيني ماسك الموبايل بتاعه هقول له ايه؟ لو سمحت افتح الموبايل واقرا المسج فيها ايه. مفيش داعي ان انا اعمل كده يعني. بسرعه ما توترنيش. ها كتباله ايه؟ I miss you, waiting for you.